مرحبا، أهلا وسهلا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الزول في اللون. ان شاء الله اليوم غندير تتمه تاع الدرس تاع الباترون تاع لا جوب اللي فصلنا في لو تيسيو. دونك هنايا كنت قلت لكم باش ديروا لي بوين دو بوكليت وتكملوها في لا جوب. دونك حتى انايا درتها لا جوب. دونك خاصكم كلكم تكونوا دايرين هاد الخدمه هكذا، لو دو ولو دوفون بحال هكذا تخدم. دونك هادو هما لي بوين دو بوكليت. اش بقاو لنا لي بانس هما اللي ما طراسيناوش. دونك بوغ تراسي لي بانس كناخدو لا بانس لا بوينت ديالو بحال هكذا وكندخلو لي بانغل باش كنطراسيو لوطر كوتي. فوالا هنا هذه هي لا بوينت ديال لا بانس. كنجيب لا بانس عاوتاني ديالتي بحال هكذا من هنا باش نخرجها بحال هكذايا. فوالا كنطراسيها بحال هكذا. كتبان لينا هذا هو الراس تاع لا بانس. كندير هكذا دي تري باش كنعرف لي بانس فين جاتني، وكنحيد ابقي كنحيد لي زيبانغ وكنطراسيهم من هاد لا بوينت هادو اللي خدينا وكنطراسي لا بانس. دونك كنخرج لو دو ديالي لوطر كوتي. لو ميم طرافاي غادي ندير هنا على لا بوينت ديال لا بانس هكذا وكنطراسي باش كتبان لي لا بانس الاخرى. دونك شفتوا بحال هكذا. من بعد ان شاء الله ملي كتعلموا كتقدوا تراسيو غير بلا كري، ديروا غير بوينت فاسيلمون. ديروا هكذا وابخي كنحيد لا بانس ديالي. كنطراسي لا بانس لوطر كوتي باش كنخيطهم. دونك هما كتشوفوا مطراسين في لي دو كوتي. دابا خاصني نحيد هاد لي بوكليت. كناخذهم لي بوين دو بوكليت كما وريتكم لا ديرنيير فوا. كنديروا هكذا باش كيخرجوا لينا في لوطر كوتي. هاد لو طرافاي كديروا غير في لو ديبي تاع لا كوتور، وهذه كيديروها اللي كيديروا لا اوت كوتور. دونك في الموديليزم كنخدموا بحال هكذا. هذه كيخدموهم اللي كيديروا لا اوت كوتور، ما كيديروا لا الكارمون لا حتى حاجه باش لا كان الثوب ترانسبارون ما يوسخش ليهم. كاين لا كان الثوب ترانسبارون كيقدر يخرج حتى في الوجه تاع الثوب لا درتو البابي كاربون. دونك هنا سي لا اوت كوتور اللي كنوريكم. هاد الخدمه تاع لي غران كوتوري هما اللي كيديروا هاد الخدمه. دونك هنا داكشي علاش كتكون الحوايج تاع لا اوت كوتور كتكون غاليه. فوالا هنا كتشوفوا بان كيخرج لكم في الوجه تاع الثوب هكذا. داكشي علاش كنقول لكم الخيط خاصو يكون سوبل pour qu'il se défaire facilement. لو ميم طرافاي كندير بحال هكذا
كندير لكم لو دو لو دوفون. بغيت باش نوريكم المونتاج تاع لا جوب، حيت خاصكم بحال لا خيطوا لا كليونطيل ديالكم، خاصكم ديروا ليها المونتاج في الباترون وتقيسها. عاد تتشوفوا لا كليونطيل واش جاتها لا جوب مزيان. عاد تخيطوها، حيت بارفوا كتقدر عا في الكومونيكاسيون ما بينك وما بين لا كليونطيل. كاين اللي بارفوا كتقول لك انا باغا جوب ايفازي، ولكن هي كتقول لك جوب ايفازي، ولكن هي بيديها ما كتقولش لك جوب ايفازي، كتقول لك باغا جوب ايفازي بحال هكا. حتى تنقول لها هذيك ماشي ايفازي اللي كتقولي بيديك، ماشي هو اللي كتقولي فمك. دونك انا ما كيكونش الواحد عندو داك لي تكنيك ديال لا كوتور. دونك خاصك سي ميو الواحد يدير لي سياج وملي يكون ياخذ لي ميزور. خاصك تهضري لا كليونطيل ديالك بزاف باش تعرفيها اش باغا، حيت بارفو كتقدر ما غتوصلش لك هي داكشي اللي باغا. دونك دائما لا كوتور كتبغي الخاطر، ومن بعد هي كتولي تعطيك الخاطر، لانك كتعلمي الصبر وكتعلمي ولا عندك الخاطر مع لا كليونطيل. داكشي علاش كنقولوا لو كليون ايت ان روا. دونك دائما كنحاولوا نديروا لا كليونطيل الخاطر ديالها. دونك ابري ها نتوما شفتوا هادو هما لي بوين دو بوكليت. هنا كتخيطوا ملي كديروا لي بوين دو بوكليت غادي تمونطيوها بلو بوين دو باتي. راه كتبتها لكم في الطابلو. بوين باتي سي لاسامبلاج دو دو تيسو temporaire. سي كوا temporaire qui se peut défaire فاسيلمون. كنقدو نحلوها فاسيلمون. شفتوا دابا في حليتها هذه كتكون غير الخياطه الاولى لو بوينت باتي، وعاده من بعد كنديروا الخياطه تاع الصح اللي كدنيت غادي نخيطوا بها ملي كنديروا لي سياج. دونك هذا بحال هكذا غناخذوه كنقولوا تيسو، اما كنقولوا لو بروبر سور لو بروبر، الوجه تاع الثوب على الوجه الثوب، ولا لوندغوا كونتر اندغوا بحال هكذا. دونك هنا كنحط لو دو، كنحاول لو دو ها هو لو دوفون. نوريكم لو بوينت باتي اللي قلت لكم. لو بوينت باتي هو لاسامبلاج دو دو تيسو. باش تعرفوا كيفاش غتمونطيو لا جوب غتاخذوا دو تيسو بحال هكذا. مع هذا الشيء كاع اللي كنوريه لكم خاصكم ديروه في الكلاسور ديالكم. لو بوينت باتي غتاخذوا بحال 0.5 ولا 0.6 القياس اللي كتاخذوا. كندير ان نو ديالتي بحال هكذا، وكندير لاسامبلاج دو دو تيسو. كنخيط هاد التوابات بجوج وكندير هكذا. بالنسبه للماء باقا ما غتقدرش تميطريزي 0.5، تقدر تاخذ هكذا حتى الواحد حتى يطلق يديه ويقدر يدير. كنجي هكذا ناخذ 0.5 بحال هكذا، ونكمل هكذا وندير لي بوينت باتي. لي بوينت باتي كندير هكذا. هادو هما لي بوينت باتي. باش كنخيط لاجوب ديالي كندير المونتاج. وسي ميو لما كانش الخيط بحال كيقبط لكم كدوزو قبل ما تركبوا في البرد، دوزو عليه هذا. كنت قلتها لكم الشمع باش ما كيبقاش الخيط يتخبل لكم. هكذا كنديروا البوينت باتي زيرو بحال هكذا. اللي قدر يدير هكا يديرها، اللي ما قدرش يديرها غير بوين وحده. هادو هما لي بوينت باتي، وديرهم في الكلاسور ديالكم وكتبوا عليهم لو بوينت باتي. واللي بغات تبقى عاقله عليها سي لاسامبلاج دو دو تيس. هادي اللي كنخيطوا دابا بحال هكا غتخيطوا العجب ديالتكم. دونك هنايا
هنا لو بوين سباتي ملي كتخيطو كتجمع لك لاجو بحال هكذا. دونك هاد الشونتيون خدموه وديروه في الكلاسور ديالكم وكتبوا عليه لو بوين سباتي. من بعد غتخيطوا لي بانس. هما لي بانس قلت لكم ديروا ان مورسو داك لي شيت ديالكم اللي فصلتوا بهم دائما خليوهم حيت غتبغيو تخدموا بهم. دونك هنايا طراسيت لي بانس بحال هكذا وكتاخذوا لا بانس ملي كطراسه كتاخذها بحال هكذا. نتوما من الاحسن ملي ديروه خذوها بحال هكذا لا بانس بحال هكا وطراسيو حتى هاد لو ميليو باش يساعدكم على هذا على لا بانس كيفاش تخيطوها. دونك غناخذ لو ميليو ديالي هو لو غيد وكنجيب بحال هكذا وكندير بوين سباتي. هي لاسامبلاج دو دو تيسو. هذا كيتجمع مع هذا وكنتبع بحال كنكون خيط. باردون مدرتش ان نو كندير هكذا على لا بوينت ديال لا بانس وكناخذ بحال هكذا وكندير لي بوين سباتي كغادا وكنشوف بحال هكذا باش تكون الخياطه ديالتي مقاده. بحال هكذا. دونك انا بحال هكا كتخيط لا بانس غتخيطوهم بحال هكا. حاولوا ديروا دي بانس بحال هكا باش لا بروشين فوا غادي نتعلموا كيفاش نخيطوها في لا ماشين. حاولوا صوبوا لي بانس بحال هكذا في ديك لي شيت تاع الثوب اللي شاطوا لكم حيت الثوب خاصو دائما نحاولوا ديك لي شيت نخزنوهم كاع غادي ان شاء الله نخدموا بهم. من بعد كندير لاسامبلاج تاع لودو لان لودو فيه لا كوتور. فين كندير لاسامبلاج كنديرو في الميليو دو. الميليو دو كناخذو بحال هكا كنخلي بلاص لا فيرميتور اكلير. ها هي هذه كتسمى كاين اللي كيقولوا ليها لا فيرميتور اغليسيير جوج مصحاح ولا لا فيرميتور اكلير السلسله. ها كنقول لكم لي مود تكنيك تاع الخياطه باش لا سمعتو مشيتو تخدموا في وزين ولا شي حاجه كتسمعوا لا فيرميتور اكلير ولا لا فيرميتور اغليسيير ما كتجيكمش شي مو عمركم ما سمعتو نتوما كديروا لا كوتور. دونك هنا كناخذ كاينين هنا كيبانوا لكم كاينين الحديدات تاع لا فيرميتور اكلير حديده هنا وهنايا حديده هنا. دونك اش كنجي كنطراسي. ها هي لا لين دو تاي كناخذها بحال هكا تحت منها جوج شويه كناخذها وكناخذ عاوتاني هاد الحديده تاع السلسله كنطلع شويه هكا وكنعلم باش ملي ندوز لا كوتور ما ندوزهاش على الحديده تاع راس لي ليبره. كناخذ هكا وكناخذ هنا. دونك هنا حيت تقدر تكون فيها 18 تقدر تكون فيها 20 والسلسله لكن تاع الصايه ما خاصهاش تفوت 18 ا 20 سنتيمتر باش كتجي زوينه. من بعد انا علمت هكذا غناخذ الخيط ديالي لو فيل وندير دائما ان نو وندير لو بوين سباتي. لو بوين سباتي دائما كنعاود لكم باش تحفظوا سي لاسامبلاج دو دو تيسو. ها كندير لاسامبلاج تاع لو دو مع لو دو فوالا وكندير لو بوين سباتي. دونك نتوما غتكملوا الخياطه ديالكم حتى اللودو باش ما نضيعوش الوقت. نخدموا هكذا نكملوا وغادي تخيطوا لي بانس. لي بانس كما وريتكم في لي شونتيون غديروا لي بانس. انا ما درتش لو ميليو ولكن نتوما حاولوا ملي طراسيو لو ميليو باش تجيكم ساهله وتنيو عليها بحال هكذا وتخيطوا لا بانس ديالكم. ملي ديروا هكا تخيطوا لا بانس هكذا بحال هكذا تخيطوا لي دو كوتي. من بعد ملي كتكملوا نتوما كملوا الباتي ديالكم. ها هو عندي لودو بحال كملت المونتاج تاع تحت
هذا هو الوجه تاع الثوم. ها هو هنايا علاش كنديروا هاد هنايا ملي كنديروا لي فيل دو بوكليت شو هنا كيعاوننا ماشي بحال طلاسينا غير هنا. داكشي علاش كنقول لكم سي لا غروند كوتور كيخرج لكم الخيط حتى هنا باش حتى الا كانت عندكم باغ اكزومبل حنا ما غنديروش هنايا اون فونت اللي كتكون بحال هكذا. دونك عام ملي كتبغيو تنيو بحال هكا كتبان لكم اش غادي ديروا. دونك هنا كديروا بحال هكا ونوريكم واحد لاستيوس ملي كتبغيو تحيدوا هذا الخيط يحيد لكم فاسيلمون. واخا غادي نخسر اليوم ضفراني ديال لا صغارهم غادي يخسروا ليا بالسكوتش ماشي مشكل. غندير لكم هكذا فوالا كتاخذوا السكوتش وهاد لو فيل كيحيد لينا في ساعه كيحيد الخيط. السكوتش كتجمع لكم الخيط ديالكم فوالا كيحيد لكم فاسيل. ديروا السكوتش في ساعه كتهزوا هاد لي بوين دو بوكلي. هادي هي اون لاستيوس تاع اليوم. دونك هكذا ها هو لو بروب تاع هذا. هادي غنديرو بحال كملتها وكناخذ لي تيسو بحال ديالي هاهي ولا جيب ديالتي. ها هو هذا هو الوجه الثوب. كنحط الوجه على الوجه ولا تيسو كونتر تيسو اون دروا كونتر اون دروا وكندير لو كوتي مع لو كوتي. فوالا ها هي لا لين دو تاي ديالتي. هيا لا طاي عندي لا اوتور ديال الباسان 22. قلت لكم ديروا الغوبير ديالو. ها هي الباسان مع الباسان وعندنا لو با ديك 4 سنتيمتر وديك 0.5 اللي غادي نخرجوا بها هكذا باش يجينا لوغلي مزيان. دونك هنا غنجي ثاني هنا ندير المونتاج بحال هكذا. لو با تاع لا جوب مع لو با. نتوما ما غتحبسوش هنا غتحبسوا حتى الاخر تاع لا جوب غتحبس ديروا حتى 0.5 اللي خرجت بها. دونك هنا 22 ديالتي نتوما كتلاحظوا كيجيكم داكشي مقاد. دونك لا صاوبتوا الباترون مقاد وطلاسيتو الباترون ديالكم مزيان كلشي كيجيكم مزيان. دونك ان شاء الله لا بروشين فوا تكونوا لا جوب ديالكم شادينها بالباتي قابطينها بالباتي مخيطين لي بانس باش من بعد تخيطوها في لا ماشين. وهنايا باش ما تضيعوش الوقت انا وريتكم المونتاج كيفاش غديروا وخاصكم تعلموا هاد لو بوين تاع السورفيلاج. هاد لو بوين تاع السورفيلاج ها هو تا هو ديروا اون بياس بحال هكذايا. السورفيلاج كيتخدم بحال هكايا. ما بغيتش نكمل باش نوريكم كيفاش كديروا السورفيلاج. غديروا السورفيلاج بحال هكذا هكذا. وانا خصني نمشي دائما انكليني وكيكون الخيط على واحد. كنبقى هكذا. لا ديستانس اللي خديتها من هنا لهنا ما هي كنوريها لكم. لا ديستانس اللي غناخذها من هنا ناخذها من هنا ولا ديفيرونس اللي كناخذو من هنا كيكون من هنا. دونك هكذا وكنكمل السورفيلاج ديالي. تبعوا معايا هذا هو السورفيلاج. دابا هاد السورفيلاج كنديروه باش ما كيبقاش الثوب ديالنا كيخرج لينا بحال هكذا. السورفيلاج بحال هكا كتخرج هذا هنا ما خارج هذا. اون فوا كنديروا السورفيلاج ما كيبقاش يخرج لينا هاد الثوب هذا ما كيبقاش كيخرج لينا. كنديروا لوغلي هذا باردون السورفيلاج باش ما كيبقاش يخرجوا لينا هاد لي بوينت هنايا. هاد لي بوال ديالو ما كيبقاوش السورفيلاج كيبقاوش عاوتاني يخرج. دونك هذا هو السورفيلاج.
هكذا تكملوا لا بياس ديالتكم، تعلموا لا بياس ديالتكم، ومن بعد ملي تساليو لا بياس ديالكم. دابا وريتكم المونتاج هو من الاحسن باش تجيكم سهله. انا وريتكم كيفاش تمونطا، ولكن نتوما قبل ما تمونطيوها ديروا هاد الخدمه تاع السورفيلاج. انا كنقول لكم ديروا السورفيلاج سي لا اوت كوتور، ولكن من بعد الواحد دابا الواحد كيدير كيبغي كلشي يديرو بزاف حيت سا برون دو طون. دابا غير باش كتعلموا ويديكم نتايا كتطلق لكم على الخياطه، كتولي تخيطوا فاسيلمون، كتولي عندكم ديك لا فلويديتي تاع الخياطه. دونك هنا غادي تحاولوا او موان لا بروميير جوب ديروا لا سورفيلاج، ومن بعد الا بغيتو ديروا السورجي ولا بغيتو ديروا الزيكزاك دونك ديك الساعه على حسب اللي بغيتو، ولكن حاولوا تطلقوا يديكم في لا كوتور. دونك هكذا غتحاولوا هنايا دوزوا عليها كلها السورفيلاج، ديروا بحال محلوله. قبل ما ندير المونتاج ندوز على لا جوب ديالتي السورفيلاج من غير لا طاي، من غير لا طاي. لما بغيتوش ديروا لا سورفيلاج ما ديروش، لان من بعد غادي نديروا فيها لا سانتور. دونك هادو هما لي بوين اللي ان شاء الله خاصنا نكونوا مقادين فيهم باش ملي نبغيو نخدموا نبقاو غاديين دائما غاديين او ميم طون خدامين. دونك غادي ديروا ليا لي بانس، غادي ديروا السورفيلاج، غديروا لي بوينت باتي، تخيطوا لا جوب ديالكم، تخيطوا ليها لي بانس وديروا ليها السورفيلاج. هذا هو لو طرافاي اللي عندكم. وعندكم هذا الصمته خاصها يدير ليها الفيزلين، حيت قلت لكم لا طوال كونونط كتكون شويه غاليه. ودابا نتوما يلا كتعلموا كتاخذوا غير الفيزلين، والفيزلين عنده دو فاس، وحده كولونط كتلصق مع لو فيغارو باسي، وحده ما كتلصقش. دونك كناخذ نصلو هذا، كناخذ القفا تاع الثوب والوجه ديالو كيبقى هو الفوقاني، وداك كناخذ لا بغيونس تاع الثوب تاع الفيزلين وكنحط عليه القفا تاع الثوب هكذا بحال هكذا. هذه هي لا سانتور ديالتي. انايا كنت قلت لكم بانكم خاصكم ديروا المينياتور، قلت لكم من بعد لقيت الوقت غندير لكم المينياتور تاع لا جوب دو باز اللي قرينا. دونك لا جوب دو باز هي هذه، درت لكم المينياتور ديالها، غادي نشرح لكم كيفاش كديروا المينياتور. دونك هنايا عندي غتخليو هنايا واحد 6 سنتيمتر، وغتخليو من تراسيو لي لين دو كونستركسيون ديالكم هما الاولين. دونك نطراسيو لا لين ديالتي بحال هكذا. عندي لا اوتور ديال الباسا 22. دونك شاك نومبر اون لو ديفيز اون 3، شاك نومبر. دونك 22 غنديفيزيها اون 3. ملي غنديفيزيها اون 3 ما غادي باغ اكزومبل لقيت 22 ديفيزي بار 3 هي 7.33. غنهبط من هنا لهنا 7.33، ولكن انا ما غاديش نكتب 7.33، غنكتب 22 باش ملي كنكون كنبغي نخدم ونراجع الكور ديالي ما غنمشيش للباترون كله، غادي نمشي للكلاسور وغنعرف بان في لا تاي 42 كنهبط 22. عندي لا لونغور ديال لا جوب عندي فيها 60. دونك غناخذ 60 ديفيزي بار 3 غتعطيني 20. غادي نجي هنا وغادي نهبط 20. عندي هنا 101 ديفيزي بار 4 25. دونك 25 ديفيزي بار 3 عندنا 101 ديفيزي بار 4 كتعطينا 25 بلس 2 ديال لا سوبليس كتعطينا 27. دونك كنكتبوا لي الشيفر ريال اللي عندنا في لا تاي 42. ولا ديفيزيون كنديروها غير باش نصاوبوا الكلاسور ديالنا. دابا باغ اكزومبل دخلت ب 4، انا كاتبه 4،
ولاني انا راه دايره 4 ديفيزي باغ 3 وهي اللي حاطاه هنا باش كلكم ان شاء الله يكون عندكم ان كلاسور بحال هكذا، وديروا لا جوب ايفازي لا جوب فيزو، ديروا لي كولور وتصاوبوا لافو احسن مني. انا راح درتها غير بالزربه باش تاخذوا اون ايدي على كيفاش كتخدم لا مينياتور ديال لا جوب. دونك هذا هو الدرس ديالنا كملته، وغادي ندير ان شاء الله غادي ندير لاندي و ميركودي لي دي بروميي اللي كيخدموا وباغيين يخدموا وغادي مزيان. عند تمشيو للانستغرام فيه نيميرو التليفون ديالي واتصلوا معايا في الواتساب. كنهضر على لي دي بروميي، في لي دي بروميي كنحبس نقدر نخدم مع توروني لو طرافاي ديالكم اللي كديروا، لو طرافاي ديالكم اللي كديروا ونشوفوا معاكم في الواتساب ونكونوا بالكاميرا كنشوفوا توروني وتقولوا لي الخدمه ديالكم، وكنبقى نقيد في الاسماء ديالكم حتى انا بحال كنتبعكم باش نشوف شكون اللي كيخدم، حيت في لافان تلاني في جوان تكون عندكم اون سوربريز. دونك لي دي بروميي همايا اللي غادي نقدر نتبع معاهم، ماشي هما دائما اي درس اللي سالع ديك العشرة الاولين هما غنستقبلهم. نقدر هاد السيمانه ما غنستقبل واحد اللي خدم مزيان، والسيمانه الاخرى لا تكلاس غير الأونزيام ما غنقدرش نشوف معاه، ما نتبعش معاه لو طرافاي ديالو، حيت داك لي دي بروميي اللي غادي يتصلوا بيا غادي نكون نشوفهم دو 9h à 10h في لو سوار. انا باش نجي من لابوتيك ديالتي عاد نقدر نجي نخدم معكم ديك الساعه نشوف لو طرافاي ديالو، خاصني نشوف لا جوب ديالو واش نيه تخدمها، ويقدر يوريني لا فينيسيون ديالته ونشوف الخدمه كي دايرو ونقدر نعطيه اون نوت. انا غادي نعرف هذاك دار اون نوت باش في لا فان لاني في جوان نقول لكم اون سوربريز ديالتكم. دونك باش تبقاو تخدموا وتبقاو تشوفوا شنو هي لا سوربريز ديالكم، باش ما نكونوش كنعطيو غير لي كور هكاك، نبغيكم تخدموا بحال في لا كلاس. حيت ملي كانوا حدايا لي زيليف ديالي كنت كنقول ملي كان شاك موا كندير لهم ايفال وانتم بعاد عليا ما عنديش كي غندير لكم ايفال. دونك لي دو بروميي لاندي و ميركودي دو 9h à 10h نشوف في الواتساب لي ديك لي دي بروميي نشوفهم. دونك باش تكون بيناتكم واحد لا كونكورونس باش نخدموا ان شاء الله مزيان. ونتمنى من الله يكون عجبكم الدرس، واللي عجبو الدرس ما يبخلش علينا يابوني ويدير لايك ويبارطاجي، ونتمنى من الله ينور لكم عقلكم باش تفهموا لي بالزربه. Allez, bon courage et à la prochaine, Inch'Allah.